النهارده اول حلقه لينا. احنا هنبقى بنعمل يعني ماسكات للشعر للبشره، بس هي اكتر ماسكات طبيعيه، بدل ما تضطري تنزلي تشتري يعني حاجه مثلا براند غاليه او اي حاجه ممكن في النهايه ما تبقاش مفيده قوي يعني لشعرك، او تحطي حاجه على شعرك وممكن تبقى مضره شويه. فهي يعني القصه قايمه ان المكونات طبيعيه وبسيطه وسهل تخشي المطبخ هتلاقي يعني الحاجات البسيطه دي تقدري تعملي منها ماسك. اوكي، فاحنا النهارده عندنا تو ماسكس. عندنا ماسك البيض والعسل، وعندنا ماسك المايونيز. اوكي، ليه بيض وليه عسل؟ عموما البيض بيبقى مليان بروتين فبيفيد جدا الشعر، والعسل كمان يعني زي كأنه بيعيد إصلاح الجذور بتاعة الشعر، البصيلات نفسها اللي اتدمرت بقى بسبب أي مواد كيماوية أو أي صبغات أو أي حاجة، فهو يعني بيرجع ينشط الدنيا. طبعا الماسك ده مش هتشوفي نتيجته على طول، بتبقي محتاجة يعني تمشي عليه اتليست 3 شهور عشان تبتدي تحسي شويه بنتيجه. بس النتيجه اللي تقدري تحصلي عليها على طول من الماسك ده هو انه هيخلي شعرك من اول مره بتجربيه هتلاقي شعرك كده بقى فيه لمعه حلوه قوي. طيب هنعمله ازاي؟ يلا بينا. احنا هيبقى عندنا مكوناته بيضه، اوكي، وعندنا معلقه صغيره من زيت الزيتون، وعندنا معلقة صغيرة من العسل، وعندنا معلقة صغيرة من كريم شعر عادي، يعني أي كريم شعر بتستخدموه ممكن تستخدموا منه معلقة صغيرة. أول حاجة هنعملها نكسر كده البيضة. المهم في حوار البيضة إن تخرجيها قبلها بوقت، تبقى يعني في درجة حرارة الأوضة علشان خاطر البياض بتاعها ما يبقاش مجمد، فما تعرفيش تخفقي البيضة كويس. يعني بتقلبيها كده عشان تخفقي الصفار مع البياض. لو انتي مطلعاها من التلاجة لسه على طول هتبقى البياض والصفار كده لازقين في بعض، مش هتعرفي تخفقي البيضة كويس. اوكي، فبس كده بتقلبي شوية حلوين تخفقيهم مع بعض كويس. الشرط طبعا لو ما عندكيش المضرب ده اي معلقه اي حاجه يعني مش. بعدين هتبتدي تضيفي بقى المكونات. ده زيت الزيتون معلقه صغيره زي ما قلنا. هنضيف العسل، وهنضيف المعلقه صغيره اللي هي الكريم. طيب الماسك ده اصلا بيعمل ايه؟ الماسك ده كويس قوي للشعر الجاف او الشعر التالف، سواء بقى من المكوى بقى والعمايل الشعر والاستشوار والصبغات والقصص دي كلها. فهو زي بيدي كده مرونة للشعر، وزي ما قلت لكم الوصفة دي تحديدا بتدي لمعان للشعر حلو قوي. تمام، هتفضلي بقى تقلبيها كده لحد ما كل المكونات تمتزج مع بعض وتبقى عاملة زي كأنه صوص كده. مثلا ممكن لو عايزاها تبقى زي عجينة اكتر عشان تبقى سهل تحطيها على شعرك ممكن تزودي كريم شوية، بس يعني انا شايفة انه مفيش داعي، يعني تكتفي بالبيض والمعلقة صغيرة من الكريم وباقي المكونات. هتحطيه على شعرك وهو ناشف. تمام، ممكن لو انت ما بتعرفيش تتحكمي في الحاجات دي وانت تحطيها على شعرك ممكن تستخدمي فرشة زي دي كده، اوكي، وتبتدي تحطي على الجذور عشان يعني ممكن تبقيش عارفه تتحكمي، خايفه تنزل على عينيكي بتاع. اي فرشه كده تستعمليها وتحطيه على شعرك لمده نص ساعه، وبعدين تغسليه بالميه البارده والشامبو. بس نصيحه يعني لو انت مش تغسليه في الحوض، لو انت مثلا داخله تاخدي شاور او كده، يعني نزلي راسك واشطفي شعرك الاول من الماسك، وبعدين خدي الشاور بتاعك عشان ما تخشيش وتروحي بقى منزله كل
البيض والحاجات دي على جسمك يعني، فالاحسن ان انت تشطفيه كده في حوض بر الاول وبعدين تاخدي الشاور. الماسك ده مش يعني انت مش محتاجه تلفي شعرك بقى تحطيه على شعرك، مش هتلفيه، مش هتحطي الكاب ولا اي حاجه، انت بتسيبيه على شعرك وهو مفروض كده لحد ما الخلطه تنشف على شعرك. هتحسي كده انه شعرك نشف كده والخلطه نشفت بقت يعني ماسكه في شعرك كده وشعرك نشف، خلاص كده يعني you're fine. خلاص ادخلي اغسلي شعرك بالميه لحد ما كله ينزل وبعدين اغسليه بالشامبو. ده اول ماسك. اوكي، الماسك التاني ماسك بس تحفه تحفه جدا يعني بجد، انا من اكتر الماسكات اللي انا بحبها. هو عباره عن مايونيز بس، يعني انت مش محتاجه ولا تغلبي نفسك ولا تخشي تحطي ايه على ايه ولا تطلبي السوبر ماركت، او يعني تقريبا هتفتحي التلاجة هتلاقيه يعني. هو حلو جدا. ليه بقى هو الماسك ده حلو؟ لانه هو اصلا المايونيز عموما يعني هو عباره عن بيض وخل وليمون، وهي اصلا كلها حاجات مفيده جدا للشعر، فهو ماسك عظيم جدا. بس هتستعمليه ازاي؟ الماسك ده مبدئيا بتحط في شعرك كله من الجذور للاطراف، بس مش بيتحط على شعر ناشف، هو بيتحط على شعر يعني مترطب شويه مش مبلول، بس ان انتي تاخدي كده بايدك ميه بس يعني تملسي كده على شعرك اللي هو بقى ايه يعني مندي شويه كده، تمام. وبعد كده تحطي المايونيز من الاطراف لحد جوه وتدعكي كده المايونيز في فروه شعرك. وبعد كده الماسك ده بقى غير التاني، يعني الماسك ده لازم تلفي شعرك، تلمي شعرك وتحطي الكاب وتسيبيه ساعه. وبعد ما تخلصي الساعه دي، متسيبوش اكتر من ساعه، سيبيه ساعه وبعدين تخلصي تعملي نفس الكلام، هتخشي تقلبي شعرك، تنضفيه في الحوض الاول، يعني تشطفي الاول المايونيز من شعرك، ما تنزلوش على جسمك، وبعدين خشي خدي الشاور بتاعك. الماسك ده هتشوفي نتيجته من اول مره تستعمليه، يعني من اول مره فعلا يعني فظيع عن تجربه. لو جربتوه مره هتلاقوا نفسكم بتستعملوه كل شويه، بس هو مش مفروض ان انت تستعمليه غير مره بس في الاسبوع. فانت مثلا لو يعني بتاخدي شاور مرتين 3 فممكن تستعملي ماسكات مختلفه وتخلي ده بس مره في الاسبوع، وهتشوفوا قد ايه شعركم بقى رطب كده ومرن ومش مش ناشف يعني. ولو حد كمان عنده كسر في شعره هيحس قد ايه هي اتحسنت، يعني اتفردت. طبعا مش هتتفرد يعني طبعا مش هيبقى شعرك ويفي تصحي تلاقي شعرك ليس، بس المساحات بتاعه الكسره هتوسع كده يعني شعرك هيتحسن كتير جدا، وهتحسي ان حتى انت متقبله فكره الكسر اللي في شعرك وهيبقى شكلها حلو جدا. بس كده النهارده، يعني يا رب ابقى افدتكم، ويعني استنوني في حلقه جديده. وما تنسوش لو عجبتكم الوصفه وحبيتوا تشوفوني تاني تعملوا سبسكرايب للشانل. باي.